السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات تعلم الفصالة والخياطة. فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم القياسات ديال البلدي. الا بغيتو توجدوا جلال بالعيد ان شاء الله، عيد الفطر قرب، يعني رمضان قرب وعيد الفطر قرب ان شاء الله. الا بغيتو تخيطوا وتوجدوا وتبيعوا، يعني سواء عندكم المحل ديالكم، سواء بغيتو تبيعوا عن طريق مواقع التواصل او اي طريقه اخرى، غادي نعطيكم اكثر ديال القياسات اللي كيتمشاو، اللي كيتباعوا، اللي يتباع لكم دغيا وما تلقاوش فيهم المشاكل. اول حاجة عندنا taille S، عندنا الكتاف 36، عندنا الربع ديال الصدر 24، عندنا الربع ديال الحزام 21، عندنا الربع ديال الحوض 26، عندنا خط الحزام 36. وبالنسبة للطول، الطول كلهم غادي نديرو فيهم 140، بحيث انه الا كانت السيدة قصيرة جاتها جلابه طويلة كيمكننا ان حنا نقصو منها، اما الا جاتها جلابه قصيرة ما يمكنناش نزيدو فيها. داكشي علاش كنديرو فيهم كاملين 140 من باب الاحتياط. وديك الساعة الا بغيتي تنقصي لها في الطول كتقدري تنقصي، ما كتلقيش مشكل. وبالنسبة للكمام، عندنا في الكمام 56. انا نخليكم بعدا شوية ديروا لها screenshot لا بغيتو نتوما قدامكم، حيت لكم هادشي هذا باش ما يتخربق لكمش، نخلي لكم هادي. نتمنى انها واضحة. ديروا لها screenshot واحتفظوا بها. نمشيو عاوتاني للقياس الثاني اللي عندنا. عندنا taille M، عندنا في الكتاف 38، عندنا في الربع ديال الصدر 26، عندنا في الربع ديال الحزام 23، عندنا في الربع ديال الحوض 28، خط الحزام 38، طول 140، والكمام 58. كذلك غادي نخليها لكم هي. ندوزو اللي موراها. taille L، عندنا في الكتاف 40، الربع الصدر عندنا 28، ربع الحزام 25، ربع الحوض 30، خط الحزام 40، طول 140، والكمام 60. عندنا ايضا XL. بالنسبة لهاد XL، هذه اكثر حاجة مطلوبه هي هاد XL. يعني الا بغيتو شي taille اللي تكثروا منها وديروا منها، او ديروا منها واحد العدد زايد، فهذه افضل حاجة ممكن ديروها هي هاد القياس هذا، لانه مطلوب بزاف بزاف. عندنا الكتاف 42، عندنا الربع ديال الصدر 30، عندنا ربع الحزام 27، ربع الحوض 32، خط الحزام 42، طول 140، والكمام 62. خليها لكم شوية. واخر وحده بقات لنا هي XXL. عندنا الكتاف 44، ربع الصدر 32، ربع الحزام 29، ربع الحوض 34، خط الحزام 44، طول 140، والكمام 62. هادو هما القياسات اللي كنخدموا بهم بالنسبة لداكشي اللي واجد. الا بغيتو تخدموا واجد وتبيعوه واجد. نتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم، نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو. ما تنساوش تدعموني ب j'aime وبشي تعليق. الا عندكم اي سؤال ولا شي استفسار ولا شي حاجة خلوه في التعليقات. ولا كنتوا اول مرة تشتركوا في القناة، اول مرة تشوفوا القناة تشتركوا في القناة. وشكرا لانكم كملتوا الفيديو حتى الاخر.